السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين نتوما وعائلتكم ووليداتكم ومواتكم وكل عزمة عندكم. كنتمنى يلقاكم هاد لا فيديو بخير وعلى خير. عواشركم مبروكة، والله يدخل عليكم سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر والرزق. كي دوزتو النهار الاول البنات ديال رمضان، انا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد لا فيديو اول نهار في رمضان. الطبلة ديال الفطور، داكشي اللي حضرنا، الشهيوات اللي حضرنا واللي تشهينا في الاول ديال رمضان. راكم عارفين البنات كيكون البدايه كتكون شويه، كيكون شويه ديال ارتباك الوقت، واش نضبطوا الوقت ديال الشقه باش نبداو، وشنو الشهيوات اللي نحضروا. والحمد لله دخل علينا هاد سيدنا رمضان بالخير ديال الشتاء، وكاينه شويه ديال البروده ماشي بالمقارنه مع الايام اللي فاتت اللي كان كيجينا سيدنا رمضان في اجواء ديال الحراره. الحمد لله يعني ما يكونش داك العيا بزاف، ما تيكونش داك العطش داك الجوع. ايوا الحمد لله حنا فرحانين بزاف في هاد الاجواء، وصراحه ما كرهناش نحضروا بزاف ديال الشهيوات وكل شيء كنتشهاو، ولكن خصنا ما نساوش حنا نحضروا شهيوات اللي تكون صحيه، ونكون واحد النظام غذائي اللي نمشيو عليه طيلة الشهر، هذا الشهر المبارك. ايوا كنتمنى هاد لا فيديو يكون خفيف ظريف عليكم، وندوز نقول نشارك معكم شنو حضرت البنات، وندوز على بركة الله. كاع البنات كتكونوا متفقين معايا ان كنبداو بالحريره هي الاولى، لانها كتاخذ شويه ديال الوقت. حضرتها اختي تكلفات بها، سدت عليها على ما طيب، وانا حضرت البنات واحد الكوب كيك تشهيتهم كيتحضروا بسرعه. بالنسبه للمقادير ديالهم راهي فقط جوج بيضات، كاس معمر الزيت، نص كاس ديال السنيده، ودرت فيهم كاس دانون طبيعي مسوس. وهنايا العجينه ديال البيتزا حضرتها حتى هي على جنب وخليتها، درتها في الثلاجه حتى بردات. وبالنسبه للكوب كيك البنات انا ما حطيتش لكم مقادير، المره الجايه نحضرهم معكم. هنايا درت فيهم هنا الفيرميسيل الملون، ولا اللي موجود عندنا حنايا في الكوزينه، وكل والاختيار ديالو. هادو كيجيو ساهلين ماهلين خفاف ظراف. على بالزربه خلطتهم ودرتهم في هاد الاله. هاد الاله اللي صراحه البنات زوينه، اللي كان عندكم هكا كنتم مزروبين بالزربه كتحضر. وبالنسبه للدقيقه البنات انا درت كاس عنبه ديال الدقيق اللي كفاني في هذا الخليط، وكتخليها تسخن في هي الاولى، عاد كندهنوها بشويه ديال الزيت ونبدا نصب المعلقه. المهم عطاتني هاد الكميه اللي حضرت معكم هنا، عطاتني 12 في 12 يعني 24 حبه. وممكن تحضروها بالبودره ديال الكاوكاو وتفنوا في النكهات. انا البنات هنايا الوالده ما كتبغيش البودره ديال الكاوكاو، هذاك الشيء علاش حضرتها هنايا، خليتها بهذا اللون هذا الطبيعي على جنب. وبلا راني تما توجد لي ترتاح لي العجينه اللي شفتو. قطعت البصله هنايا البيتزا البنات، انا حضرتها بالبصله مشنفه ودوائر ديال الفلفله حمراء. ملي ارتاحت العجينه البنات هنايا راني ورقتها وخليتها رقيقه. درت فيها شويه ديال الزعتر، ربع كاس ديال زيت البلديه، ومعلقه ديال النيدو. انا البنات دائما كنحضر بيتزا العجينه ديالي ديال البيتزا بالحليب نيدو، وجمعتها بالماء دافي وشبيت الخميره ديال الدار. وملي ارتاحت البنات انا حطيت شي 3 بيتزات، وحده حجم كبير وجوجات مويان. كنتسارعوا البنات مع الوقت باش يلا نجيو مع الفطور وهذاك. وغادي تشوفوا غادي نبسط العجينه كلها البنات ديال البيتزا وتقبها بالفرشيط باش ما تنبلش ليا. صراحه جات العجينه رائعه رطبه. وان شاء الله الفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي نشارك معكم، لاني عمري ما سبق ليا حطيت معكم العجينه ديال البيتزا. العجينه صراحه كتجي البنات زوينه، هانتوما كتجي رقيقه رقيقه ونيشان البنات. ملي غنتقبها غادي ندهنها بلاصوص اللي سبق لي حضرتوها البنات. وسمحوا لي انا اليوم بغيت نشارك معكم اول نهار اللي ما كانش عندي الوقت،
لاني مازال البنات كان ما عنديش ديك لاباراي اللي كنوجد عليها. وهنا البنات العصير اختي اللي حط راسو ديال الليمون والحامض. وبالنسبه للبنات لاصوص طوماط، هاد لاصوص البنات حنا كنوجدوها قبل. اختي كتوجدها كميه كثيره، حتى كتقسمها على زوج، كتخلي ديال لي صوص اللي كنبغيو هنايا في البيتزا ولا هادشي اللي كنعمرو ونديرو في الفران، وخلات لينا المطيشه اللي كنطيبو تتبقى على حساب الحريره. هاد الصوص فقط كنزيد ليه البنات شويه زيت البلديه وشويه ديال الزعتر مدقوق وعصير سيدنا موسى صافي، وكنخليها طيب مع شويه البزار وشويه مليحه. هانتوما البنات درت هنا شويه ديال الطون من الفوق. بعد ما صبقت البصله مشنفه هي والدوائر ديال الفلفله حمراء، ما بقاتش عندي الفلفله خضراء، وكنضيفو من الفوق الطون الكميه اللي بغيتو على البيتزات كاملين. وملي طابت البنات درتها بالموتزاريلا وفرomاج، صراحه كتجي زوينه ومعلكه، وكتجي العجينه رطبه وهشيشه لانها فيها زيت الزيتون او زيت البلديه. صراحه كتجي فيها رائعه. وكنتمنى البنات تجربوا هاد الطريقه ديال البيتزا بالبصله مشنفه رقيقه وخضراء، لان ملي كتدخل الفران كتدبال وكتجي تحفه صراحه، ما تشبعوش منها. وسمحوا لي البنات صورت فقط لقطات بسرعه، لكم عارفين الكوزينه والطياب وتصور ماشي سهل، وبغيتها فقط ندير هاد لا فيديو باش نبارك لكم فيه العواشر ونتواصل معكم ونشارك معكم الاجواء ديال البدايه ديال شهر رمضان. صراحه كتكون فيها البركه وفيها البركه ديال الشقه وغسيل المواعن. راكم عارفين البنات كنحاولوا نسرعوا باش نوجدوا لينا المائده ديال الافطار، لان باقي مورانا غسل المواعن ووجدوا العشاء ونمشيو نصليو التراويح. ونتمنى ربي يقبل لينا الصيام والقيام، ونتمنى لكم البنات كلكم الصحة والسلامة والرزق والطول ديال العمر. وحنايا هنايا فقط شيوة بساط. نتمنى تاخذوا فكرة على مائدة الإفطار. أنا فرحانة لأني شاركت معكم داكشي اللي كنوجدو في الدار ديالنا كل نهار وشهيوة، وإن شاء الله من هنا لقدام نتشارك معكم كاع الشهيوات اللي كنحضر في أيام شهر رمضان. ولا عندكم شي اقتراح البنات وبغيتوا الطريقة ديال العجينة إن شاء الله في الفيديوهات الجايين نحضرهم معكم. هذه هي البيتزا ديالي البنات. كنت اولا نحضر ميني بيتزا، يعني بيتزا نسبق العجينه نوجدها ونديرها في الثلاجه، من بعد نبقى كل مره نخدم عليها. لكن القناه ديالي البنات تاع عجنت العجينه صافي بغيت نحضر بيتزات كبار نفرحوا بعضياتنا ونمتعوا بعضياتنا في الاول ديال سيدنا رمضان، ومن بعد غنبداو نحتاجو ديك الساعه ونوجدو العجينه كثيره. هي كنفضل البنات اني نحضرها فريش ديك الساعه العجينه ونعمر الحشوه كتجي صراحه زوينه. اما بالنسبه انك توجديها وديرها في الثلاجه لا، الا جابتها الوقت ما عند الانسان ما يدير. وانا البنات واحد النوع ديال الموتزاريلا صراحه زوين ورائع عجبني. المره الجايه ان شاء الله نتقاسم معكم الفيديو. والحريره البنات حضرت اختي بالعظيمات ديال البكري. وهذه هي المائدة ديال الإفطار ديالنا البنات. من هنا تنبعث لكم السلام وكنبارك لكم الصيام يكون مقبول. هذه هي الطبيلة ديال الإفطار، أنا والوالدة ديالي وأختي ومروة ومحمد أمين. شهيوات مع شوية ديال البيض مسلوق مع الكاشير وبراد ديال اتاي من يد الوالدة العزيزة الغالية عندي. كنتمنى خوتي خواتاتي يدعوا لي مع الوالدة ديالي ويخلي لها صحيحتها. من بعد ما توفى الاب ديالي ما نقدر، وليت متعلقه بالام ديالي بزاف. كنطلب كل الاخوات اللي يخلي لكم الله والديكم وامهاتكم تفرحوا بهم ويفرحوا بكم. وهاد المائده البنات اللي شفتو راه هنا الجبن الفرماج وهذاك الكوب كيك
نتمنى يعجبكم هاد لا فيديو، إلى اللقاء وإلى فيديو قادم إن شاء الله.